سامي وليد صغير ويحب ديما يلعب، ما يحبش القراية. كل يوم أمه تقوله اقرأ يا سامي باش تنجح، هو يقعد يلعب ويضحك. نهار من النهارات رقد وشاف حلم غريب، شاف روحه إنسان كبير وحزين وما عندوش لا خدمة وما حقق حتى حلم في حياته. قال يا ريتني قريت. بعدها تبدل الحلم، شاف نسخة أخرى، شاف روحه يقرأ ويجتهد ولا معلم كبير وصغار يحبوه والناس كلها تحترمه. فاق سامي من النوم وقال أنا نحب نكون النسخة الباهية من روحي. شد كتابه وبدا يقرأ، ومن نهار هذاك ومع الأيام سامي ولا متفوق في قرايته وفرحان، وعرف اللي المستقبل يتصنع بالاختيارات متاعو الصحيحة ويطبقها في اليوم. العبرة من الحكاية: مستقبلك يبدأ اليوم، والقرارات الصغيرة كل نهار تصنع حياتك. كان أنت تحب تكون إنسان ناجح في الدنيا هذيا لازمك تسعى وتقوم باش توصل للي تحب عليه. كان عجبتكم الحكاية ما تنساوش باش تدعموني بالاشتراك في القناة وقولوا لي شنو تحبوا توليوا في المستقبل.